أخيرا وفي الميعاد المحدد من كل سنة فتحت الهجرة العشوائية لأمريكا لسنة 2026. زي ما احنا عارفين هجرة أمريكا بتفتح أكتوبر من كل سنة وبتقعد حوالي شهر. يعني هي دلوقتي فتحت تحديدا في 2 أكتوبر وهتقفل يوم 4 نوفمبر، فشهر تقريبا. ونتيجة الهجرة دي بتطلع في شهر 5 السنة الجاية. دي هجرة 2026. في الفيديو ده أنا هعرفكم إزاي نملى خطوات الاستمارة اللي هنقدمها للهجرة سوا خطوة بخطوة. موضوع مش صعب خالص، الموضوع بسيط. مش محتاج ان انت يكون عندك باسبور علشان تقدم على الهجرة، مش محتاج ان انت يكون عندك لغة عشان تقدم. الموضوع كله يا جماعة عشوائي 100%. احنا بنقدم كلنا، كل العالم تقريبا بيقدم فيها وبيتم قبول حوالي 55 ألف بني آدم فقط. المهم ان انت تكون من الدولة اللي متاح ليها الهجرة، واحنا كدول عربية متاح ليهم التقديم في الهجرة دي. فتعالوا يلا بينا نبدأ وناخد الموضوع خطوة بخطوة. قبل ما نبدأ في الابليكيشن ده ممنوع حد يكتب عربي في الابليكيشن ده. الموقع بالانجلش والإجابة على الأسئلة بالانجلش، محدش يكتب عربي. وبالتوفيق، يلا بينا. اولا بنروح على محرك البحث اللي عندنا وليكن جوجل، وبنكتب USA لوتري 2026. بيديك اول ريزلت اللي هي dvprogram.state.gov. اتاكدوا دايما من الويب سايت ده. بندخل عليه بيقولك فعلا ان اللوتري بتاعت 2026 فتحت دلوقتي، وبيديلك شوية انستراكشن ازاي تجاوب على الفورم دي بشكل صح. وتاني حاجة حاطط لك الفوتو اكزامبل، يعني لو انت عايز تعرف الفوتو او الصورة دي ازاي تبقى مقاساتها صحيحة، ازاي اخدها بزاوية صحيحة منها، هنا بيعرفك. فمثلا لو دخلنا نشوف كده الصور اللي حاططها كأمثلة، شايفين الصور دي الصورة المقبولة بالنسبة له. يعني مثلا شايفين اللي هي عليها اكس بالاحمر دي، مثلا الباك جراوند مش بيضة. ده فيه كده زي فلتر. تاني واحد ده حاطط فلتر في الصورة برضو مش مقبولة. اخر واحد دوت فيه شادو او ظل كده في الصورة، طبعا دي غلط مش مقبولة. وطبعا الصورة كفيلة ان هم يرفضوا الابليكيشن بتاعك، فخلي بالكم. طب انا لو عايز اعرف المقاسات والكلام ده، هضغط هنا على digital image requirements، اشوف ايه بالظبط اللي هم طالبينه، ايه المقاسات. وكمان بيقولك ان انت ممكن تجرب التول بتاعتهم دي عشان تعرف المقاس مظبوط ولا لا. تمام. هو بيقولك اهي في الدايمنشن عايزينها 600 في 600، وماكسيمم تبقى يعني المقبولة بالنسبة لهم تبقى 1200 في 1200 بكسل. تمام. وهو كاتب لك الانستراكشنز تحت. ولو انت عايز تجرب زي ما قلت لكم من التول اللي محطوطه دي، بتدوس عليها وتجرب تصور وتشوف بالظبط ايه هيقول لك ايه تمام ولا لا. وبعد كده بتبدا الفورم. فندخل هنا ندوس انتري. يديك هنا اول ما بتدخل اختبار بسيط، تمام، لازم تعمله. دخله صح عشان يتاكد ان انت هيومن. تمام. وبندوسها. لو عملتها صح بيفتح لك الفورم، لو غلط بيدي لك واحده جديده. تمام. احنا الفورم هنا عندنا متقسمة ل 14 سؤال سهلين جدا. تمام. الموضوع ما فيهوش اي مشاكل خالص. زي ما انتوا شايفين اهو بيقول لك الفاميلي نيم. الفاميلي نيم عندك اخر اسم عندك مثلا سامح. تمام. والفيرست نيم مثلا رامي. والميدل نيم سامي اللي هو اسم الاب. تمام. وبعد كده الجندر ميل. ماشي. الديت اوف بيرث المانث الاول، احنا مثلا مواليد شهر 4. الداي 4 برضو. تمام. سنة كام؟ 1990 اهو. تمام. طيب السيتي اللي انت اتولدت فيها، بيقولك انتر البيرث سيتي اونلي. انت مولود فين؟ كايرو. تمام. طيب والكونتري بقى البلد الدولة دي، دولة الدول المؤهلة ان هي تقدم على اللوتري. احنا مثلا من مصر. تمام. هنا بقى بيأكد عليك الكانتري بتاعتك eligible لللوتري دي ولا لا. تمام. بنسيبها يس زي ما هي. بنيجي هنا عند الصورة اللي بنرفعها، بديك هو عايز الصورة. دخل الصورة بتاعتك من عندك من الجاليري، او لو هتتصورها دلوقتي حالا. تمام. بس يفضل تكون متصور من قبلها.
وبعد كده بقى بياخد منك العنوان بتاعك دخله كله. تمام. وتأكد ان هو صح 100%، ما تكتبش اي حاجة غلط. تمام. وانت عايش فين دلوقتي، في اي دولة. هو دلوقتي خد منك المدينة والدولة اللي انت ايه مولود فيها. دلوقتي بقى بيسألك على الدولة اللي انت عايش فيها، برضو ايجيبت. تمام. بنختارها. ماشي. بعدين بيقولك دخل التليفون، ده اوبشنال، ممكن تدخله او ما تدخلوش. خلي بالك لو هتدخله دخل بالمفتاح او الكود بتاع البلد اللي هو عندنا 002، ده كده رقمك. تمام. الايميل بتاعك، وبتأكد الايميل مرة تانية. اوكي هنا. ماشي. وهنا بيقولك ايه اخر education انت حصلت عليه، ايه هي الشهادة التعليمية اللي حصلت عليها. معاك ابتدائية، معاك هاي سكول اللي هي ثانوي، ولا معاك مثلا درجة جامعية، معاك ماجستير، معاك دكتوراه. بتختار على حسب انت واخد ايه. طيب هنا بقى دي الحتة دي مهمة، الستاتس بتاعتك بقى. هل انت unmarried؟ لو unmarried بتدوس هنا انت اعزب يعني. هنا بقى بتقول له ايه، لو انت متجوز بتختار ان انت بقى متجوز وان مراتي مش مواطنة امريكية. تمام. طيب ولا في حد مثلا متجوز ومراته مواطنة امريكية، وفي مطلق، وفي كذا وكذا وكذا. تمام. انت بتختار حالتك من هنا، unmarried ماشي. number of children كده 0. تمام. وخلاص هنا بتخلص وتدوس كونتينيو. وبعد كده بيأكد عليك كل البيانات اللي انت دخلتها دي صحيحة، بتأكد ان هي تمام، وبتدوس سبميت. كده انت قدمت الفورم بتاعك. بيديك بقى السيجنتشر بتاعتك، وبيديك زي رقم كده تأكيدي ان انت قدمت الفورم دي. الرقم ده تحافظ عليه كويس جدا، علشان السنة الجاية شهر 5 هتدخل على نفس الموقع وتدخل عشان تعرف نتيجة الفورم بتاعتك اتقبلت ولا ما اتقبلتش. وبس كده، دي كانت خطوات الابليكيشن بالنسبه لهجره امريكا العشوائيه ل 2026. اتمنى يكون الفيديو عجبكم، فياريت بقى ما تنسوش اللايك والاشتراك للي لسه ما اشتركش، وفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل الفيديوهات الجايه. اشوفكم في فيديو جديد. باي.